كاينه فالنسيان كيف قلنا. شنو اخر. كاينه اميان. بيتون. انجي يمكن قلتها. لو مون. تور لا روشيل. بواتيي وليموج. بواتيي يمكن بواتيي حتى واحد جوج ديال لي فيل كاينه نيويورك وانغوليم. انغوليم ونيويورك هادو سي سون دي بيتيت فيل تا هما تابعين لبواتيي. يمكن الا مخاش نكتب تابعين لبواتيي. فوالا دونك جو بونس هادو هما اللي جاوني دابا في الراس. فوالا دونك هادو الفيل اللي قلت لكم دابا سي سون دي بيتيت فيل. لي غروند فيل راهما باينين، عندك ثلاثة تخوا غروند فيل: باري، ليون وليل. هادو سي لا تخوا غرون ميتروبول. ابخي كيجيو اللي كيف قلت لكم لي فيل دو طاي موين، بحال مارسيل، بحال تولوز، بحال بوردو، بحال نونت، بحال غين اوسي محسوبه طاي موين. ستراسبورغ قلت لكم ما عنديش عليها شي فكره الصراحه. نيس كيعاودوا عليها مدينه مزيانه وهي غاليه. نيس غاليه وما كبيراش بزاف، سي اون فيل دو طاي موين اوسي، ولكن لو كو دو في فيها طالع. يعني نقدر نقول لكم جوبونس هي الرابعه يمكن اللي مكلاصي. يمكن كاينه باري، ابخي ليون، ابخي ليل، أب فوالا. و جو بونس نيس موراهم. نيس غاليه حتى هي الصراحه. وعاد كاينه مونبولييه، كاينه تولوز. آه فوالا جو بونس هادو هما لي فيل دو تاي موين تقريبا اللي كاينين اون فرانس. كاينه كليرمون وي كليرمون فيرون حتى هي مدينه مزيانه، مدينه ما كبيراش بزاف ولو كو دي في فيها زوين ومزيانه. اورليون كيف قلت لكم. كاينه انيسي سي اون بيتيت فيل جهه ليون. ديجون سي اون بيتيت فيل. بيسانسون حتى هي سي اون بيتيت فيل. هادو كاملين سي دي فيل ايتوديون. بون، نتمنى نكون جاوبتكم على هذا السؤال هذا. Après, le deuxième thème, c'est la vie en France. Alors, la vie en France, اش غادي نقول لكم اون جينيرال حتى نهضر انا اون طون كيتوديون ونهضر على بزاف ديال العوامل. سي كو لا في اون فرانس هنا ما سهلاش. علاش؟ حيتاش كتولي عايش في ستريس بزاف. انا جو جوست ادريسي ان ميساج لي ستوديون اللي عاد غيجيو يقراو هنايا، اللي دافعين في كومبوس فرنسا هاد العام بيان ايفيدامون، و il envisage ان شاء الله باش يجيو يقراو هنايا في لا فرنسا. يعني بغيت نعطيهم غير اون ايدي على شنو كيتسناهم. علاش؟ حيتاش عارفهم وعارف الناس كيكونوا موتيفي بزاف، و كيكونوا عندهم بزاف د الحوايج باغيين يديروهم، وبزاف ديال لي تروك il veut les mettre en place. ولكن ملي كيجيو هنايا لا فرونس كيتصدموا بالواقع. يعني كتبغي دير شحال من حاجه ولكن ما كتقدرش ديرها. علاش؟ حيت نتايا كتكون ايتوديون اترونجي، عندك لو ستاتيو اترونجي ولا عندك لو ستاتيو ايتوديون، ولا فوالا كتلقى دي لوا. حيت هنايا في لا فرونس هي بوكو دو لوا، و اون طونك اترونجي ما كتلقاش عندك بزاف ديال البيبان كيف كنقولوا. ما كاينش بزاف ديال لي تروك افير. بون جو سي با لو بروجي ديال كل واحد شنو هو، مي بون. وبزاف د الناس كيسحاب ليهم هنايا في لا فرونس راه لا في ساهله، وكيف كنقول il voit l'avion rose وغيجي لفرنسا وما عرفت شنو. ولانه حتى انا كنت بحال هكاك، لانه سي ما بروميير اني اون فرانس. Donc je vis beaucoup de difficultés, ou j'ai vécu déjà beaucoup de difficultés في premier semestre في les études وحتى في لا في quotidien au niveau d'intégration هذا. يعني بغيت نبارطاجي معكم هاد l'expérience ديالي انا في لا في en général ici en France. Voilà, comme ça, vous serez au moins un peu informé وعارفين شنو كيتسناكم. الوغ هنايا في لا فرنسا غادي نقول لكم لا في ما سهلاش، لانه فيها بوكو دو ستريس. راه منين كتجي وانت سير واجي تحرك دير. يا بوكو دو بروسيدور سيرتو ملي كتجي لا فرنسا هنا في الاول. يعني ما سهلاش، كتجي كتكون ما عارف شي حاجه، ما عرفت حتى شي حاجه. خصك تصاوب الاوراق ديالك لاكاف، تصاوب سميتو لوفي. بون دابا لوفي راه ولات اون لين ما يسهلوها.
خصك فوالا تقيد في المدرسه. بون بليزيور تروك افير اللي كديرو في داك الاول فاش كتجي تصاوبك او تحل الكونط بونكير. يا بوكو دو تروك افير. دونك ديجا في داك الاول فاش كتجي كتحس فراسك بوحدك ما كاينش اللي يعاونك. بون جو بونس كاين الناس اللي عندهم هنايا عائلاتهم وكيعاونوهم وكيعطيهم ان سوتيان مورال اي فيزيك اي تو. بالاغلبيه الناس اللي كيجيو هنايا ومنهم انايا كيجيو ما عندهمش شي واحد هنايا في لا فرونس. يعني كيجيو كنقولوا من ديتك راسك. كتجي كتعول على راسك ما كاين حتى شي واحد اللي غادي يعاونك. وكتجي في العام الاولاني حيت كنهضر على راسي انا بالضبط. جيت هنايا ما عارفش شحال من حاجه واخا كتكون كتقلب قبل ما تجي لا فرونس كتكون كتقلب على لي بروسيدور كيفاش كيديروا و كامبيس فرونس كيقول لك شنو دير وشنو دير. ولكن سي جوست لا تيوري. يعني كيبقاو عليك غتمشي غتفتح كونط غدير هنا غتخلص هادي باش تصاوبلو فيه. آه، غتحل الكونط بونكير. ابخي غتمشي غتصاوب الدوسي ديالك في لاكاف لا كارت فيتال داكشي ديال اميلي وهذا. ولكن ملي كتجي ارض الواقع كتلقاها ما ساهلش. يا بوكو دو بروسيدور افير وكاين الناس ما كيعطيوكش هنايا لي زانفورماسيون. يعني بزاف ديال الناس يعني ابار اللي كطيح فيه ولد الناس اما اغلبيه الناس كطيح فيهم هنايا ما كيعطيوكش لي زانفورماسيون تقريبا. يعني خصك تمشي تقلب على لي زانفورماسيون وكلشي لان راه ماشي كلشي هنايا كيف كنقولوا ظريف. فوالا دونك لا في اون جينيرال ما سهلاش. لي زيتود بون لي سبونس لي زيتود غنهضر عليهم. كاين واحد لو بوين راه هو سي لو 5e جو بونس بوين لي زيتود ان فرونس. غنهضر على لي زيتود دونك كنخليه ابار. مي لا في اون جينيرال سي اون في كي ستريسونت. يعني ملي كتفيق الصباح وانت عقلك خدام. كتفيق الصباح خلاص ملي كيكونوا لي زيتود كتمشي كتقرا. القرايه براسها ما سهلاش. دونك كترجع خصك تورغانيزي باردون راسك مزيان. تبريباري بوكو دو بروجي هادشي في لي زيتود. ابخي عندك لو كادر ديالك لا في بيرسونيل. يعني خصك شويه عاوتاني كيف كنقولوا ماشي قرايه دونك خصك تخرج شويه الدور تعطي شويه الراحه لراسك عاوتاني. ولكن واخا كدير هادشي كامل عقلك ما تيكونش كيف كنقولوا هو هذاك. عقلك ديما خدام وديما مستريسي. أه عاد خلاص الا كانوا عندك باغ اكزومبل كيلكو بروبليم دانتيغراسيون لانه سيرتو في العام الاولاني كتلقى دي بروبليم بحال انا نيت طراو ليا بوكو دو بروبليم دانتيغراسيون. و فوالا لقيت مشاكل بزاف في لي زيتود. يعني ما نعاودش لكم جيت في واحد القسم لا حول. دونك فوالا يعني خصك ديما تحاول انت تموتيفي راسك براسك. أه كاين شي حوايج بزاف د الحوايج كنت باغي نديرهم يعني قبل ما نجي هنايا جونفيزاجي دو فيغ بوكو دو شوز. ولكن ملي كتجي هنايا كتصادم بالواقع. فوالا كتلقى راسك شحال من حاجه باغي ديرها ابخي. يعني في لو بروجي بروفيسيونيل ديالك كتكون مثلا باغي تلقى خدمه في واحد لو دومين ولا باغ اكزومبل باغي تكري شي انتربريز في شي حاجه. ما كتلقى شي عراقيل كتلقى بزاف ديال لي باريير كيقول لك لا انت ايتيديون اترونجي. ما خصك مثلا تيل و تيل كريتير باش دير هادي ولا فوالا. بزاف د الحوايج كتلقاهم كيحبسوك. دونك بحال كتهبط يديك وماشي كتهبط يديك يعني حيت لو كادر اللي انت عايش فيه هو اللي كيخليك انك تهبط يديك. بون واخا كنقول لكم ما تهبطوش يديكم ولكن ما عندك ما دير. سي لو كادر دون لوكيل اون في دون لوكيل اون في راه محتم علينا هادشي. سيرتو ملي كتكون ايتيديون اترونجي هنايا كيف قلت لكم بزاف د الحوايج كيكونوا محبوسين ماشي بحال ان ايتيديون فرونسي هنايا. بحال مثلا دابا غير لا بورس باغ اكزومبل لا بورس هنايا لي ستوديون اترونجي ils n'ont pas de bourse. واخا كيبقاو عليكم في المغرب كاينه لا بورس سور كريتير سوسيو لا بورس ديال لو كروس. داكشي راه ما يمكنش تاخذو. راه مثلا غير هذيك لا بورس سور كريتير سوسيو باغ اكزومبل هذيك راه فيها بلوزيغ كريتير. ان ستوديون اترونجي اللي يلاه جاي اول عام لا فرنسا وبلا ما يكون كاع اول عام يكون ستوديون اترونجي كيما كان واخا يدوز 100,000 عام هنايا في فرنسا عمرو ياخد ديك لا بورس سور كريتير سوسيو. علاش؟ حيت فيها واحد لو كريتير اللي هو ضروري ديال انه